السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ كيف ما وعدناكم اليوم ان شاء الله غادي تكون لا بروميير فيديو كونسيرنون ديك لا سيري ديال لي فيديو ديال لوديت. هاد لا سيري ديال لي فيديو اللي ديستيني الناس ديال لا ليسونس فوندامونتال ان سيونس دو جيستيون سيمستر 6. سورتو الناس ديال لا فاك ديال عين سبع. Et aussi en général اي واحد اللي باغي يعرف لو ديرولمون ديال اون ميسيون دوديت كيفاش كدوز، شنو هما لي كونسيبت اللي خصنا نعرفوا في هاد لا ماتيير هادي نديروا لا ديفيرونس بين بزاف ديال لي كونسيبت، بين لوديت الكونترول جيستيون، بين لوديت لانسبكسيون، بين لوديت انترن كونترول انترن، بين لوديت interne externe. يعني هادشي كامل ان شاء الله غادي نطرقوا ليه. و اون جينيرال نعرفوا لا ديمارش دون ميسيون دوديت comptable financier de A à Z. Alors, bla m'entendre عليكم, on va, Inch'Allah, présenter le cours. Alors, premièrement, le premier chapitre ديكونوا فيه les concepts généraux ديال l'audit. هنايا غادي نديروا la définition ديال l'audit اللي غادي تكون هي l'objet ديال هاد la première vidéo. ومن بعد تكون فيديو اخرى نديروا فيها les différents concepts. من بعد لو دوزيام شابيتر فيه لي نورم دو لوديت كونطابل فينانسي. كيف ما كتعرفوا اي ميتي راه كيحكموا هاد نورم، وهنا غادي نعرفوا لي نورم اللي كيحكموا لوديت كونطابل فينانسي. بوي لابروش جينيرال دو لوديت، يعني نعرفوا اون ميسيون جينيرال وبلا اون ميسيون دون مانيير جينيرال كيفاش كدوز لا ميسيون دوديت، كيفاش كدوز دو ا زد. من بعد غادي نبداو هنا في لا ميسيون دوديت. يعني ملي كنقولوا غادي نبداو لا بروميير فاز اللي هي لا فاز بريليمينير اللي كتكون فيها لا بريز دو كونيسونس جينيرال دو لونتربريز. كيف ما كتعرفوا ان اوديتور بور موني ا بيان ديك لا ميسيون دوديت ديالو خصو يعرف لونتربريز اللي il va auditer، يعني يعرف لو سيكتور داكتيفيتي ديال لونتربريز، يعرف لي شيفر ديالها، لي زيتا دو سانتيز، لي زانفورماسيون اللي جايين من ليستوريك ديالها، يعرف لي كونكورون ديالها، اي حاجه تقدر تفيدو باش يعرف لي زون دو ريسك اللي يقدر، حيت لا ميسيون دوديت الي ليميتي بار لو طون. يعني هنا لو فاكتور اللي امبورطون هو لو طون. يعني لا ميسيون كنقولوا مثلا في لو تيران، الا هضرنا في لو تيران كتكون ميسيون دوديت كتبدا نقدروا نعطيوها الا جمعناها كامله نو ديباس ميم با واحد 2 موا دو ترافاي على واحد ليكزارسيس اللي فيه 12 موا. يعني هنايا خاصنا نكونوا لوديتور دو اتر فيجيلون، يعني خصو يكون كيعرف فين يمشي باش ما يضيعش الوقت بزاف، باش في الاخر يخرج واحد الرابور اللي غتكون فيه واحد لوبينيون ديالو. يعني هنا هذاك الوقت باش ما يضيعوش كتكون لا بروميير فاز ديال لا بريز دو كونيسونس جينيرال دو لونتربريز، بوي لابريسياسيون دو كونترول انترن اللي هو بلوتو لو شابيتر 5. عاد باش كيجي لو كونترول دي كونت اي تو. دونك اون جينيرال هنايا الناس اللي دير لا فاك ديال عين سبع راه لو كور كيوقف في لو 5 شابيتر لابريسياسيون دو كونترول انترن سي جو مو رابيل بيان. دونك حنا غادي هنايا فهاد لابروش جينيرال دو لوديت غادي نعرفوا لا ميسيون كيفاش كدوز، غير هو لو ديتاي راه جو بونس غادي نوقفوا هنا. ولكن اي انفورماسيون راه جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون بور ريبوندر على اي كيسيون في هاد لو 7. الوغ باش ما نضيعوش الوقت بزاف غادي نبداو اون جينيرال نبداو بلا ديفينيسيون ديال لوديت. Alors, l'audit est l'examen professionnel d'une information en vue d'exprimer sur cette information une opinion responsable et indépendante par référence à un critère de qualité. Par référence à un critère de qualité, cette opinion doit accroître l'utilité de l'information. Alors, depuis la définition, Inch'Allah, غادي نحاولوا نفهموها concept par concept. يعني ملي نقولوا مثلا l'audit est l'examen professionnel, un examen professionnel. ملي نقولوا لي examen professionnel علاش هو professionnel؟ حيت un examen professionnel علاش؟ حيت فيه des méthodes et des techniques اللي هما déjà préétablis. يعني كنعرفوا مثلا قبل ما نبداو لا ميسيون دوديت كنعرفوا شنو هما لي تكنيك اللي غادي نخدموا في هذيك لا ميسيون دوديت اللي غادي نخدموا بهم في هذيك لا ميسيون دوديت. يعني هو ستان اكزامان بروفيسيونيل ماشي بحال اي اكزامان. يعني مثلا ندخلوا نديروا هذاك الشيء اللي بغينا ولا لا، هذاك الشيء اللي بريتابلي، داك الشيء باين كنعرفوا كيفاش غادي نخدموا. يعني ابري ما كنعرفوا لي زون دو ريسك وكذا كنعرفوا لي زوتي اللي غادي نخدموا بهم. يعني هنا كنهضروا على ليكزيستونس ديال لي زوتي دو ترافاي اللي هما كاينين، اللي هما واجدين، اللي هما بريتابلي. دونك هادشي كامل كيخلي ان هاد لا ميسيون هادي ولا هاد لوديت كيخليه يكون ان اكزامان بروفيسيونيل. ولكن ان اكزامان بروفيسيونيل غير باش نكتبوا عليها شي حاجه غادي نقولوا على ان مثلا ليكزيستونس
l'existence de techniques et de méthodes, de techniques et méthodes, de techniques et méthodes qui permet à l'auditeur maintenant d'être efficace fait la mission de l'audit. Un examen professionnel ديالاش d'une information. Donc l'auditeur, l'audit et c'est un examen professionnel. يعني كنقولوا كاينين دي تكنيك et méthodes وكل شيء ولكن هاد l'examen البروفيسيونيل لاش كيدار على واحد l'information. Donc d'une information هنا غادي la question qui se pose هنا نقولوا quel type d'information. Un examen professionnel نقولوا un examen professionnel d'une information. شنو هو لو تيب ديال l'information اللي كيدار عليها هاد l'examen اللي هو professionnel. شنو هو هذا لو تيب ديال لانفورماسيون اوتوماتيكمون غيطيحوا لنا في بالنا الا كنا كنهضروا على لوديت كونطابل فينونسي يطيحوا لنا في بالنا بزاف ديال لي تيب ديال لانفورماسيون كاينين دي زانفورماسيون باغ اكزومبل نقدروا نعطيو دي زانفورماسيون مثلا كاينين انترن وكاينين دي زانفورماسيون اكسترن اللي جايين من الاكسترن كاينين دي زانفورماسيون مثلا اناليتيك كاينين دي زانفورماسيون مثلا هيستوريك دي زانفورماسيون هيستوريك كاينين سينتيتيك كاين بزاف ديال لي تيب ديال لانفورماسيون اللي يقدر يتبازا عليهم مثلا لوديتور في هاد لا ميسيون دوديت غير بور مثلا دوني ان اكزامبل مثلا هنا نقدروا نقولوا مثلا في هاد ليستوريك نقدر نعطيو اكزامبل في ليستوريك لوديتور هنا يقدر يتبازا على لي رابور اللي قدام ديال الاعوام اللي فاتوا مثلا لي زيتا سانتيز ديال الاعوام اللي فاتوا باش يعرف مثلا لو سيكل دو في ديال ديك لونتربريز مثلا نعطيو واحد اكزامبل اللي هو كونكري مثلا واحد لونتربريز انا اون طونك اوديتور جيت كان اوديتي في لي كونط ديالها وكنلقى واحد لاشا اللي ان مونطون اللي انورم اللي زعما كنهضروا مثلا شي مونطون كبير اللي هذاك لو مونطون الى مثلا عنده واحد لامباكت في لا مينيميزاسيون ديال لو كو دامبو بالنسبه لديك لونتربريز انا اوتوماتيكمون فهاد الحاله هذه بالنسبه لي ان الشيء اللي هو مثلا واحد لاشا اللي مثلا هو اكسبسيونيل بالنسبه ليا نمشي نتبازا نمشي نشوف لي زانفورماسيون هيستوريك نشوف واش هذاك التيب ديال لاشا واش كانت زعما واش ريكورونت زعما كانت كل عام مثلا كدار علاش غير كاينه ليكسيبسيون في هذا العام شنو هي لا جوستيف ديال ان هذيك لاشا دارت غير هذا العام ما دارش الاعوام اللي قبل ساشون مثلا بيان كو ما داخلاش في كيفاش نقول في لاكتيفيتي ديال لونتربريز دونك هذا تيب دانفورماسيون نقدروا نتبازاو عليه مثلا دي زانفورماسيون انترن ولا دي زانفورماسيون اكسترن هنا كنقدروا نهضروا على مثلا الريكوبمون الريكوبمون اللي هو مثلا كيتسمى دون نوتر مانيير لا سيركولاريزاسيون هادي ستين ميثود اللي كدار في لوديت لا سيركولاريزاسيون لا كونفيرماسيون اكريت ديريكت كتسمى لا كونفيرماسيون اكريت ديريكت هادشي مازالين غنهضروا عليه دون مانيير ديتاي لا كونفيرماسيون اكريت ديريكت دونك هادي الشيء غادي نهضروا عليه مزيان هادي غير باش نفهموا هاد لي تيب ديال لانفورماسيون اللي كيتبازا عليهم لوديتور ملي نقولوا حنا مثلا ما بين l'interne ou l'externe l'entreprise il a fourni l'auditeur des informations مثلا في واحد لو فورنيسور ديالها لو فورنيسور اكس كتسالو مثلا 1 مليون دو درهم نقدر انا اون طونك اوديتور هادي انفورماسيون جبتها من الانترن نقدر نتبازا بوغ ساسيوري من هاد لو مونطون هذا نكونتاكتي هذاك لو فورنيسور اكس انا اون طونك اوديتور جي لو دروا دو كونتاكتي هاد لو فورنيسور اكس pour s'assurer ان بصح ولا pour confirmer هاد لو مونطون هذا ديال لا ديت نقول ليه بواحد لا ليتر كتكون بريطابلي فاش كنقولوا ان بريطابلي يعني راه لو ميتي ديال لوديت راه ما فيهش كما كنقولوا راه ما كاينش فين زعما ما خاصش يكون الغلط بهاد المنطقه هذا يعني داك الشيء خاصو يكون كما كنقولوا على حقه وطريقه يعني مثلا غنكونتاكتي لو فورنيسور اكس نقول ليه اون طونك مثلا كوميسير او كونت ديال هاد لونتربريز الاوديتور ديال هاد لونتربريز فوي دو مثلا كونفيرمي لو مونطون ديال لا كريونس فيزافي هاد لونتربريز يقول لي مثلا عطاني لو فورنيسور عطاني انا هاد المونطون 1 مليون دو درهم دونك هنا راه انا استعملت دي انفورماسيون انترن اكسترن في لا بارتي ديال لاش استعمل دي انفورماسيون هيستوريك دونك هنا كنهضروا على ستان اكزامان بروفيسيونيل دون انفورماسيون
يعني واحد ليكزامان بروفيسيونيل على واحد لانفورماسيون. علاش كنديروا هاد ليكزامان بروفيسيونيل دون انفورماسيون؟ دابا هذا هو السؤال، شنو لا فيناليتي من هذاك ليكزامان؟ انا كنجي كنضيع لي ريسورس ديالي هذه علاش غندير هذاك ليكزامان بروفيسيونيل على هذيك لانفورماسيون؟ غندير داك ليكزامان بور اون فيو ديكسبريمي سور سيت انفورماسيون، ان اكسبريميو على هاد لانفورماسيون واحد لوبينيون. هذيك لوبينيون غتكون ريسبونسابل اي انديبوندون. دونك نهضروا على ديك لوبينيون بعدا هي الاولى، عاد نشوفوا ريسبونسابل اي انديبوندون. دونك ملي كنهضروا على لوبينيون يعني ابري، يعني كنهضروا على لو فروي ديال ديك لا ميسيون ديال لوديت مورا ليكزامان بروفيسيونيل ديال لانفورماسيون. نهضروا هنا واحد لوبينيون، هذيك لوبينيون اللي اكسبريمي بار لوديتور هي واحد لوبينيون خصها تكون ريسبونسابل اي انديبوندون ان ميم طون. سيتادير دونك هنا كما قلنا لو فروي ديال هاد لا ميسيون هو يخرج لينا لوديتور بواحد لوبينيون. هذيك لوبينيون كتخرج في الرابور، يعني كيكونوا فيها اون جينيرال 3 سوا الي داكور با داكور ياك، ولا لي ريكومونداسيون. دونك هنايا كاينين ثلاثه الحوايج. هي كي مورا هذاك ليكزامان كيقول انا اون طون كوديتور بهذوك لي كونيسونس ديالي وبهذا ليكزامان بروفيسيونيل اللي درت على لانفورماسيون ديالكم، راه انا جو سوي داكور مع داكشي كامل اللي عطيتوني. مثلا الا هضرنا على لوديت كونطابل فينانسيير، يعني لي زيتا دو سانتيز راه سون غي سانسير ريغوليير كذا، يعني هذاك الشيء il reflète l'image fidèle، يعني حتى حاجه كلشي هو هذاك ما عندي ما نقول. دونك هنا كنهضروا في داكور كنقولوا بلو جارغون ديال لوديت سيرتيفيكاسيون سون ريزيرف. يعني درت لا سيرتيفيكاسيون انا اون طون كوديتور جي سيرتيفيي هاد لي كونط ديالكم، ولكن راه ما عندي حتى شي ريزيرف، كلشي هو هذاك. نهضروا على ريكومونداسيون، هذوك لي ريكومونداسيون ملي نهضروا على لي ريكومونداسيون هنا كنهضروا على certification mais avec réserve. انا جو سيرتيفيي لي كونط ولكن عندي واحد لي ريزيرف ديالي. هذوك لي ريزيرف اللي عندي هما هاد لي ريكومونداسيون اللي نحطو. يعني راه ابري افوار اكزاميني هاد لونسومبل ديال هاد لي زانفورماسيون راه اون ا بو ديتيكتي واحد لانومالي مثلا في واحد الكلاس، في واحد المهم في شي حاجه لقينا فيها شي حاجه ماشي هي هذيك، مثلا تريتمون كونطابل ديال شي اوبيراسيون في لا كونطابيليتي باغ اكزومبل، تريتمون ديال شي بروفيزيون، واحد ليكريتور كونطابل il ne représente pas 100% la réalité ديال هذيك لوبيراسيون اللي دارت، بزاف الحوايج. دونك هنا كنقولوا دي ريكومونداسيون pour améliorer هذوك لي زيتا دو سانتيز. يعني كيكونوا لي زيتا دو سانتيز عندنا كنعطيو لي ريكومونداسيون بور هذوك لي زيتا دو سانتيز بلوس لي ريكومونداسيون كيعطيونا ليماج فيديل. يعني الا خدينا اون كونسيديراسيون ديك لي ريكومونداسيون اوتوماتيكمون هنا غادي نكونوا حنا كما كنقولوا امور عندنا مزيان. كيبقى لنا هاد با داكور اللي هو لو روفي دو سيرتيفيكاسيون. هنا قضيه كتكون صعيبه شويه. يعني alors l'auditeur après examen de toutes les informations il n'arrive même pas à certifier ou là il y a les recommandations. هاد لو cas en général في la réalité وفي la pratique تكون قليل. اللهم الا كان شي سوسيتي مثلا عندها شي بروبليم كيلكو بار، سواء مثلا تبدل لها مثلا لو كونطابل، تبدل لها شيف كونطابل ولا شي حاجه بحال هكا، يعني كتكون في واحد البيريود دو كريز. اما اون جينيرال على حسب لي كونيسونس اللي عندي اون جينيرال كتكون لا سوا كيكونوا افيك ريزيرف ولا سون ريزيرف. هادو هما اللي كيكونوا ولي سوسيتي اللي كيكونوا عندهم اون ميسيون دوديت او بيان دو كوميساريا او كونت. في لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نحاولوا نعرفوا هاد لي كونسيبت كاملين. حنا دابا غير كما كنقولوا كنديروا هذيك نسيتويي ولا سيتوياز نعرفوا حنا فين، يعني شنو هو لوديت، باش ما نبقاوش نقولوا لوديت ما عرف شنو هاد لا ماتيير جديده هادي. لوديت راه زعما واحد الحاجه اللي كنعرفوها في لا ليسونس، ومن بعد ابري ان شاء الله تاخذوا الليسونس ديالكم وهادي غادي تفهموا مزيان هاد الديسيبلين. دونك اون جينيرال قلنا كيكونوا سوا افيك ريزيرف سون ريزيرف. روفي دو سيرتيفيكاسيون كيكونوا قلال جدا، قلال بزاف، في لا براتيك كيكونوا قلال.
Donc, هنا l'audit est l'examen professionnel d'une information en vue d'exprimer sur cette information une opinion. Donc, on a l'opinion de l'auditeur. دابا هنا نهضروا على la responsabilité et l'indépendance ديال l'auditeur. Donc, là, l'opinion راه responsable. L'auditeur ملي غيجي يقول لك جو certifier son réserve, راه il est responsable على la certification ديالو على l'opinion ديالو. يعني il engage envers هذوك envers هذاك le rapport اللي هو لو fruit ديال لا ميسيون راه il engage واحد لا responsabilité وهاد لا responsabilité ديال l'auditeur غادي نهضروا على responsabilité كاين فيها 3 responsabilité civile responsabilité pénale et responsabilité disciplinaire. Donc civile هنا فاش ما كيكون مثلا شي par exemple l'inexécution d'un contrat ولا شي حاجه مشكل en général كيكون بسيط يعني ما بين l'auditeur وما بين la société كيكون مشكل. هنا par exemple par contre la responsabilité هنا في civil l'inexécution d'un contrat نقدروا مثلا غير نقولوا ودي راه هذه راه ما كانتش غير دون مانيير كما كنقولوا حبيه غادي تصلح المشكل ما عندهاش ان امباكت اسي غراف باش ندوزو للبينال ولا ندوزو دونك هنا البينال فين كيكون المشكل pénal, la responsabilité pénale هي يعني ما كنبقاوش في السيفيل يعني كندوزو البينال يعني كنهضروا على شويه كما كنقولوا كنهضروا على الحبس كنهضروا على دونك هنا لوديتور كيكون كما كنقولوا كيكون واحد التواطؤ اللي كيخليه مثلا يدرك على شي حاجه ولا كاع يقدر كاع يدير يديه باغ اكزومبل باش ما يبينش واحد شي حاجه ماشي هي هذيك حيت علاش حيت اون جينيرال لو رابور الي ديستيني حيت كيتحط كيكون ديستيني بزاف الناس لي بونك لي اكسيونير هذه يعني هذاك لو رابور كتكون كتكون عنده واحد كما كنقولوا واحد لامبورطونس واحد لامباكت على لي ديسيزيون ديال الناس اخرين. دونك هنا ما كاينش هذاك ما خاصش يكون الغلط بهذا المعنى هذا ما خاصش يكون غلط يعني البينال باش كيكون اوديتور مثلا كيتواطئ ولا هذه فهاد لو كا هذا الاوديتور يقدر سوا الحبس لونبريزونمون ou bien une amende يعني سوا كاريمون يحط اموند. والديسيبلينير راه هي فاش مثلا باغ اكزومبل يقدر يكون كاع لو كليون مثلا هو il réclame l'ordre des experts comptables ان l'auditeur مثلا راه il n'a pas respecté la déontologie ديالو يعني كيكونوا عنده دي نورم اللي غنهضروا عليهم من بعد هذوك لي نورم ديالو ما il n'a pas ما ريسبكتاهمش. هنا هنا زعما يقدر لوديتور كاع يقدر مثلا لوغ دي اكسبير كونطابل يقدر اكسكلو هذاك لوديتور انه سوا طومبوريرمون ولا كاريمون كاع ما يبقاش اكزيرسي لو ميتي يعني هنا كنهضروا على الديسيبلين. دونك هادو هما لي ريسبونسابيلتي يعني قلنا l'audit est l'examen professionnel d'une information envie d'exprimer sur cette information une opinion responsable يعني قلنا كنديروا واحد ليكزامان بروفيسيونيل على واحد لانفورماسيون بروفيسيونيل حيت كيكونوا فيه دي ميثود دي تكنيك préétabli ou bien déterminé على واحد l'information قلنا د l'information تقدر تكون interne externe analytique historique وعطينا l'exemple في l'interne و l'externe بهاد la circularisation اللي قلنا هضرنا عاوتاني على لي زانفورماسيون هيستوريك و تو قلنا ابري هادشي كيعطينا واحد لوبينيون ابري هاد ليكزامان كيعطينا واحد لوبينيون هاد لوبينيون كيكون في هذاك لوبينيون سوا غيكون فيه افيك ريزيرف واحد سيرتيفيكاسيون افيك ريزيرف ولا سون ريزيرف ولا روفي دو سيرتيفيكاسيون او بيان هو يكون الي داكور ولا با داكور ولا il fournit des recommandations. دونك هاد لوبينيون ديال لوديتور هي اللي كتكون فيها لا ريسبونسابيلتي ديال لوديتور يعني هاد l'opinion il est certifié avec réserve مهم dans tous les cas il est engagé vis-à-vis les parties prenantes surtout les parties prenantes على هذيك l'opinion ديالو. دونك هنا ملي هضرنا على la responsabilité هنا كنهضروا على l'indépendance قلنا c'est un examen professionnel de l'information on veut exprimer sur cette information une opinion responsable et indépendante. Donc l'objectif de l'indépendance هنا l'indépendance غير باش يكون هادشي كيبان لانديبوندونس راه هي باينه لانديبوندونس يعني خاص لوديتور يكون انديبوندون لوديتور واحد لا بيرسون اللي خاصها تكون انديبوندون اي شخص كاين في لا سوسيتي. علاش حيت كما قلنا دابا حيت il s'engage بواحد لا ريسبونسابيلتي ديالو يعني ما نقولش لك انا مثلا راه درت هاد لوبيراسيون حيت واحد الحاجه صافي ونقول صافي راه سي بون راه قالوا لي غير هادي صافي لا. نهضروا على لانديبوندونس
باش نكون انا انديبوندون اون طون كوديتور خاصني ندير دي تيست ديالي خاصني ندير كما كنقولوا خاصني ندير الخدمه ديالي بوغ ساسيوري ان هذوك لي زانفورماسيون اللي انا جي اكزاميني راه هذاك الشيء كامل اللي طلعت ولا هذاك لو رابور اللي حطيت فيه لوبينيون ديالي راه انا ريسبونسابل عليه حيت هذاك الشيء انا اللي درته لراسي. يعني ملي كنهضروا على الانديبوندونس كنهضروا على لوديتور انا كيدير دي زونتروتيان ديالو كيدير دي زاناليز يعني كيدير دي جوستيفيكاسيون يعني هاد دي تيست plutôt des tests عاوتاني دي تيست كيديرهم يعني دي زونتروتيان دي زاناليز دي جوستيفيكاسيون دي تيست هادشي كامل كيخلي لوديتور يكون انديبوندون فيزافي لا سوسيتي ال ميم اوسي فيزافي هذاك لو رابور ولا هذاك لو هذيك لا ميسيون ديالو. يعني فاش كن زعما باش نحطكم في الصوره هو في لا ميسيون دوديت راه لي زوديتور راه ما كيف ما كيتبازاو على الانفورماسيون ما عند حتى شي واحد بيان سور كياخذوا الانفورماسيون كياخذوا غير بوغ سيبلي فين كاين لو ريسك باش نعرفوا فين كاين لي زون دو ريسك. ولكن راه ما كنقولش مثلا راه هاد الانفورماسيون قالها لي السيد ولا قال لي شاف كونطابل ولا قال لي لو ديريكتور الفلاني ولا قال لي هادي صافي راه صحيحه. لا راه خصني ندير دي تيست ديالي باش حتى الا كان لا قدر الله طرا شي مشكل ولا هادي كنمشي عند لوردر دي زيكسبير كونطابل نقول لهم فوالا ها لي جوستيف انا راه حطيت انا درت دي زونتروتيان ها لي زونتروتيان ها هو هذا ها لي تيست اللي درت هما لي تيست ديالي ها كيخدموا بدي زيشونتيون ها لي شونتيون اللي خديت داك لي شونتيون خصو يكون ريبريزونطاتيف. يعني بزاف ديال الامور باش كتخلي هذاك لوديتور يكون انديبوندون هذا سورتو هاد لانديبوندونس يعني تكون لوبجيكتيفيتي يكون كل شيء الامور كامله خاص تكون جايه من عند لوديتور ماشي هذوك لي زانفورماسيون خاص كاع يكونوا جايين من عند شي اون اوتر بيرسون بهذا المعنى. دونك قلنا l'audit est l'examen professionnel باش نرجع لكم لا ديفينيسيون l'audit est l'examen professionnel d'une information en vue d'exprimer sur cette information une opinion responsable et indépendante. donc هضرنا على responsable et indépendant دابا نهضروا par référence à un critère de qualité. donc هنا فاش كنهضروا على لو كريتير دو كاليتي كنهضروا اوتوماتيكمون على بزاف الحوايج اللي نقدر نقول منهم مثلا لي كريتير دو كاليتي اللي كاينين يعني تكون لا ريغولاريتي تكون لا سانسيريتي فهمتي. يعني هادو هما لي كريتير دو كاليتي اللي اون جينيرال كيكونوا يعني علاش مثلا غنقولوا انا هادشي كامل درناه من نهضروا مثلا على لا ريغولاريتي هاد لي كريتير دو كاليتي سورتو فيهم ريغولاريتي سانسيريتي وكاين لي 3 او اللي نتوما عارفين ايكونومي افيسيونس. دونك لوبجيكتيف هو فاش مثلا كنقولوا ريغولاريتي راه فاش كنقولوا ريغولاريتي راه كيف ما قلت راه كاينين دي نورم ديال لو ميتي يعني راه هادشي كامل اللي كيدير لوديتور هنا راه خاص يكون il se base sur واحد عنده واحد لا ريغلومونطاسيون اون فيغور اللي كيتبازا عليها فهمتي. يعني راه ماشي راه كاينه اون لوا ديال لوديت راه كاينين بزاف د الحوايج زعما راه ما كنهضروش على شي حاجه اللي عاديه فهمتيني. راه ستام ميتي حتى هو اللي هو اورغانيزي عنده زعما الهيئه ديالو هيئه خبراء المحاسبين اللي كيقوموا بالدور ديال كما كنقولوا لا سورفيونس ولا لانترلوكوتور ما بينهم وما بين لي سوسيتي. يعني عندهم دي كونغري كيداروا يعني بزاف يعني كاين واحد المجهود واحد لافور كبير كيدار فهاد لو سونس. دونك لا ريغولاريتي قلنا هي تكون لا كونفورميتي les textes de loi ou la réglementation en vigueur. هنا la sincérité كنهضروا على la sincérité كنهضروا على l'objectivité l'objectivité اللي درنا عليها قبيله l'objectivité و la bonne foi surtout la bonne foi. يعني من انا ندير واحد لوبيراسيون خص يكون عندي la bonne foi فيها ماشي ندير واحد لوبيراسيون مثلا غير باش ندرج على واحد السيد ولا واحد يعني اي حاجه كدار خاص تكون سانسير يعني تكون لا بون فوا تكون لوبجيكتيفيتي في لابليكاسيون ديال لي ريغل اي ديال لي نورم. يعني مثلا ماشي حاجه انا جو كوني تري بيان مثلا لي نورم ولا لوا اتيليزي مثلا واحد الحاجه في الصالح ديال لا سوسيتي غير باش ندرج عليها ولا هادي. يعني كنهضروا على لا ريغولاريتي سانسيريتي اي لي 3 او ايكونومي افيسيونس يعني هذوك لي ايكونومي افيسيونس افيكاسيتي. كنهضروا مثلا على l'économie efficience et efficacité
يعني مثلا les ressources la réalisation des objectifs le moindre coût l'acquisition des ressources عاوتاني بلي بواحد لو كو لو بلو با اللي درنا لها ليفيسيونس تكون واحد لو رابور ما بين ليفيكاسيتي وما بين ليكونومي يعني ما بين لي بيان لي ولي برودوي مثلا دون بار وما بين لي ريسورس امبلويي في هذاك لو سونس ليفيكاسيتي هو واش on a atteint l'objectif ولا لا دونك هادشي كامل كيدخل في هذاك لا ريفيرونس ديال الكريتير دو كاليتي par référence à un critère de qualité يعني لا ميسيون كامله كدار ولكن راه سولون دي باز يعني ماشي كدار ديك لا ميسيون ولا داك ليكزامان راه ماشي كيدار غير عشوائي غير باش نلخصوا هاد القضيه هادي كدار كونفيرمومون او لوا تكون سانسير في هذيك ليوتيليزاسيون ولا لابليكاسيون ديال لا لوا تكون لا بون فوا في ليوتيليزاسيون ديال لا لوا وتكون عاوتاني ليكونومي ليفيسيونس وليفيكاسيتي في هاد لا ميسيون ديالو. Donc, l'audit est l'examen professionnel d'une information. On vient d'exprimer sur cette information une opinion responsable et indépendante par référence à un critère de qualité. Donc, d'abord, cette opinion doit accroître l'utilité de l'information. Je pense que l'utilité de l'information, il y a l'information qui est l'auditeur, l'opinion de l'information qui est l'auditeur. Il est destiné à bzaf ديال الناس اللي هما les parties prenantes. هاد لي بارتي برونونط عندنا لي زاكسيونير عندنا لي فورنيسور عندنا بزاف د الناس اللي كيستعملوا هاد لانفورماسيون. دونك هنا فهاد لو سونس هذا لوديتور راه الى انتيري انه علاش الى انتيري انه يكون اوبجيكتيف حيت بزاف ديال الناس كيستعملوا لانفورماسيون ديالو. يعني مثلا انا اون طون كاكسيونير في واحد لا سوسيتي غتجي غنمشي نقلب في لي رابور ديالها ونشوف ان كلشي لي زيطات سينتيز ديالها مزيانين وسيرتيفيي سون ريزيرف يعني الامور ديالها مزيانه راه غادا في زعما غادا في واحد غادا مزيان كلشي امورها مزيانه. دونك انا اون طون كاكسيونير نقدر ناخذ لا ديسيزيون انني انفيستي في ديك لا سوسيتي نقدر انني نشري لي زاكسيون ديالها باغ اكزومبل اللي كانت حاطاهم في لا بورس ولا هادي. ولكن هنا شكون اللي اونغاجي معايا في هادي؟ اونغاجي معايا لوديتور اللي حط لو رابور اللي حط لوبينيون ديالو انه راه كلشي مزيان هادي. يعني بالنسبه لي عطاني واحد لاسيورونس ان راه بويسكو لي سيرتيفيي سون ريزيرف يعني لي كونط ديالها راهم مزيانين. الوغ كل دونك هنا مثلا غير باغ اكزومبل ان هاد ليتيليتي ديال لانفورماسيون راه مهمه. راه هاد لانفورماسيون راه هي اوتيل بالنسبه لي بارتي برونونط كاملين لي زاكسيونير لي فورنيسور لي كليون يعني وكل واحد لو سوسي ديال كل واحد فيهم ماشي هو لو ميم. مثلا لو سوسي ديال لو فورنيسور انا من نشوف واش لا سوسيتي سيرتيفي سون ريزيرف هادي انا اون طون كو فورنيسور غادي نقول صافي راه ماشي مشكل جيت تشري من عندي لا مارشانديز ولا ما غاديش نزيرها في لو ديلي دو بايمون. دونك نقول راه امورها مزيانه راه السيتوياسيون تريزوري ديالها وكلشي امورها مزيانه دونك ما غاديش نزيرها بزاف. مش في لي كليون عاوتاني كذلك ناخذ اسيرونس يعني كل واحد هنا لو سوسي ديفير دون في واحد كل بارتي عندها سوسي ديالها. انا كليون غادي نتبع نقول لا سوسيتي راه مزيانه نقدر نتعامل معها نقدر نشري من عندها هذه. دونك هنا هذيك pour récapituler هو هاد ليتيليتي ديال لانفورماسيون ديال لوديتور il est très important. دونك هذيك لانفورماسيون اللي كتخرج من عند لوديتور ولا ديك لاسيورونس اللي كيعطي لي بارتي برونونط راه هي مهمه. دونك هنا غير باش نلخصوا وباش نساليو هاد لا بروميير فيديو نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا هاد لا ديفينيسيون. هو ان كما قلنا لوديت c'est un examen professionnel d'une information. On vient d'exprimer sur cette information une opinion responsable et indépendante par référence à un critère de qualité. Quels sont les critères de qualité ديالي؟ Cette opinion doit accroître l'utilité de l'information. هذيك l'opinion اللي كيعطينا راه خصها تاخذ en considération هذيك l'utilité ديال l'information اللي عطانا راه اللي ديستيني بزاف ديال الناس. دونك هنا فين غنرجعوا مثلا الا بغينا نعاودوا نرجعوا نهضروا على لا ريسبونسابيلتي ديال لوديتور. دونك انا غادي نحاول ما نطولش عليكم بزاف في هاد لا بروميير فيديو. جو بونس غادي نحبسوا في هاد لو ستاد هذا في هاد لا ديفينيسيون هادي وان شاء الله لا دوزيام فيديو غادي نبداو نهضروا شويه بويسكو دابا هضرنا على هضرنا على لوديت اون جينيرال شنو
نبداو نهضروا شنو هما لي كونسيبت اللي كاينين في لوديت انترن لوديت اكسترن، شنو هما بين الفرق ما بين لوديت والانسبكسيون، الفرق ما بين لوديت انترن ولو كونترول انترن، شنو هو لو كونترول انترن. نهضروا على لوديت ليغال و لوديت كونتراكتويال، شنو امتاش كيكون لوديت اوبليجي من عند لا لوا، شكون هما لي تيب ديال لي سوسيتي اللي كيدار عليهم لوديت ليغال اللي هضرنا عليها قبيله. قلنا واحد لو تيرم لي كوميساريا او كونت، يعني ملي كنهضروا على الكوميساريا او كونت راه هي غير اوديت كونطابلي فينونسي بلس واحد لي فيريفيكاسيون كيداروا كيخليونا كندخلوا في واحد لا ميسيون ديال الكوميساريا او كونت. يعني هادشي كامل ان شاء الله غادي نهضروا فيه في لي فيديو الاخرين. نتمنىو تكونوا فهمتوا معايا هاد لا بروميير فيديو، نكون مزربت. وإلا كانت اي انفورماسيون اي حاجه اي كيسيون حطوها لي في لي كومونتير. شي عاوتاني ريكومونداسيون بور اميليوري لا بروشين فيديو، حطوا لي في لي كومونتير. وما نطولش عليكم بزاف، والسلام عليكم.